اهلا بيكم في فيديو جديد النهارده من ستوكهولم. زي ما انتم شايفين الجو النهارده جميل، والنهارده فكرت اعمل تحدي جديد واشوف هل ال10 يورو يقدروا يكفوني خروجات واكل واشرب ب10 يورو ولا لا في يوم واحد. هو تحدي صعب شويه لان ال10 يورو يقدروا يجيبوا مثلا فيكا، يعني قهوه حلويات وخلاص على كده، بس خلونا نشوف. على مدار السنين شفت يوتيوبرز كتير عملوا تحدي ال10 يورو في يوم واحد هنا في اوروبا، فانا حبيت اعمل التجربه دي واشوف هل فعلا 10 يورو هيقضوني في يوم واحد هنا في السويد ولا لا. 10 يورو بمعدل 110 كرونه سويدي في الوقت الحالي، ولو هنحسب ساعه شغل في السويد هناخد متوسط الراتب اللي هو 33100 وبعد الضرايب 26000. هنقسم الرقم ده على 160 لان عدد ساعات الشغل هنا 40 ساعه في الاسبوع، هيدينا 162 كرونه في الساعه. اول حاجه محتاج اعملها النهارده ان انا اشرب قهوه وابدا يومي عشان اظبط دماغي. فانا لقيت على اسبريسو هاوس ان انا عندي كوبون مشروب قهوه ببلاش، فده هستغله النهارده. 32 يورو يعني 1055 جنيه، ما بتحسبش كده يا صاحبي. هو مفيش كف لا ارت خالص في الموضوع، بس يلا يعني زي بعضه كله ببلاش. وانا بشرب القهوه عملت شويه بحث عن مكان اقدر افطر فيه النهارده يكون رخيص، ولقيت ابلكيشن اسمه تو جود تو جو، وده عباره عن المطاعم اللي عندها اكل باقي او لسه فاضل له يوم وينتهي، بيبيعوه في شنطه تكون فيها مفاجآت. فشنطه المفاجآت دي سعرها 39 كورونا، فالنهارده رحت بنزينه وهنشوف الشنطه دي. جابوا لنا الحاجه هنا وحطوها عند الباب، فتعالوا نشوف بقى ايه اللي في الكيس. اول حاجه جابوا راك سلطه الجمبري. تاني حاجه تقريبا 3 فيكا بريد. وده مش واضح ايه بالظبط، خلونا نشوف. مش عارف هو يا اما سندوتش ده سندوتش خنزير، فده نديه لحد بقى تاني. وبرضو ادونا سلطة خنكة يعني خنزير، فدي برضو مش مناسبة ليا لان انا ما باكلش الخنزير، فنديها لحد بقى. بس يكفيني سلطة الجمبري وشوية المخبوزات. حلو والله. بس كده الواحد فطر بقى في التمام. بقيت الاكل بقى اللي خنزير ده هديه لاي حد تاني يكون محتاج. فهي فكره تو جود تو جو حلوه جدا ان الواحد يقدر يشتري كميه اكل كبيره بفلوس قليله، لكن ما تعرفش ايه اللي هيجيلك. يعني المره دي انا جالي وجبتين خنزير وانا ما باكلش خنزير. كملت جولتي ماشي في ستوكهولم لان المواصلات هنا غاليه. سعر تذكره المواصلات هنا 42 كورونا لمده 75 دقيقه، والميزانيه النهارده ما تسمحش، فخلينا ماشيين. وصلت عند ناتشونال موسيوم، واحد من اجمل المتاحف هنا في ستوكهولم. هنا الواحد بياخد فكره عن تاريخ اوروبا من سنه 1500 وبيكمل مئات السنين اللي قدام للثوره الفرنسيه والحرب العالميه الثانيه، وتشوف التطور الكبير اللي حصل للفن والتصميم بعد الحرب العالميه الثانيه للوقت الحالي. وبعد جولة طويلة في المتحف كنت محتاج أشرب قهوة تاني، فما كانش فيه غيره 7-Eleven. سجلت نفسي من جديد على الابليكيشن واشتريت قهوة صغيرة ببلاش. بالنسبة للغدا فضلت أحسبها في دماغي، ملقتش حل إلا ماكس. اشتريت برجر ب35 كورونا وميلك شيك ب35 كورونا، يبقى كده أنا قفلت ال110. الحمد لله الواحد يتغدى النهارده وشبع، لكن معيش فلوس، يعني أنا صرفت كل الفلوس اللي كانت معايا. فإن الواحد هنا يخرج وياكل ويشرب ب 100 كورونا في يوم واحد ده مستحيل تقريبا. ودي كانت تجربتي النهارده، ازاي اقضي يوم بحاله في ستوكهولم ب10 يورو بس. اخرج واتفسح واكل واشرب بيهم، لكن الحقيقه ان هو تحدي صعب جدا. انا شفت يوتيوبرز عملوا التحدي ده من غير ما يدفعوا ولا مليم، بس انا مش متخيل ازاي اقدر اعمله هنا في السويد. الواحد هنا ممكن يروح مثلا الاماكن العامه ببلاش، في متاحف ببلاش. وبالنسبه للاكل الواحد ممكن يستخدم ابليكيشنز زي تو جود تو جو وكارما، دول بيعملوا خصومات على الاكل اللي ما يتباعش. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وسبسكرايب، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.